Un vase cylindrique dont le fond plan et horizontal à une surface de 40 cm² contient 1 litre d'eau. شو يعطيني؟ un vase cylindrique. هيدا الفاز سيلندريك مثل تنكة البيبسي. فاز سيلندريك يعني مثل تنكة البيبسي اللي هي دائرة من تحت. شو يعطيني السرفاس اللي لها S égale quoi 40 cm². يعطيني الاس égale 40 S égale 40 cm². طبعا من سنتيمتر لكاري للمتر كاري فوا 10 exposant moins 4. الاس ايجال 40 سنتيمتر². اجباري انا لوين بدي احولها للمتر الكاري. ليش؟ لانه انا معي بي بي موان بي ا ايجال رو فوا جي فوا اش. رو فوا جي فوا اش. والاش ايجال في سور اس. تمام؟ الاش ايجال في سور اس. طيب نرجع لهون نحن. ان فاز سيلندريك دون لو فون دو بلان روزاتال ا اون سيرفاس دو 40 سنتيمتر². دغري اخذت نص علامه على قصه تحويل السنتيمتر². كونتيان 1 لتر دو. لتر 1 لتر دو. ال لتر unité de quoi؟ unité de volume. لتر unité de volume. 1 لتر دو. شوفي بقلبه مي لتر واحد. الفوليوم دغري الفي ايجال 1 لتر يعني 1 ديسيمتر كوب. 1 لتر يعني 1 ديسيمتر كوب ايجال 10 موان 3 متر كوب. طبعا نحن واخدين التحويل تبعولها 10 موان 3 متر كوب. نرجع للتحويل بيطلع معي هيدي لانه اجباري الفوليوم شو لازم يكون اليونيتي اللي لها متر كوب. السرفاس شو لازم يكون اليونيتي اللي لها متر كاري. يعني هون 10 موان 3 1 فوا 10 موان 3 لأنه لو كان 2 كنا كتبنا هون 2 فوا 10 موان 3 مثل ما هون مكتوبة 40 40 فوا 10 موان 4. لو مكتوبة 1 كنا كتبناها 10 موان 4 على الحل. لكن trouver partie A la différence de pression entre un point de la surface libre et un point du fond. وين un point de surface libre et un point du fond. هيدي par exemple لهون واصل المي مفتوحة فوق منها. شو بنسميه هيدا؟ هيدا شو بنسميه؟ سيرفاس ليبر. ليش سيرفاس ليبر؟ انه ما في ضرب عليه الكوتي تبعتها. يعني مثلا ليكو هون هيدي تنكي المي لايق بالتنكي وهون المي لايق بالتنكي وهون المي لايق بالكعب بس هون المي منو لايق بشي. شو بنسميه نحن؟ سيرفاس ليبر. لكن شو عم بيقول لي؟ calculer la différence de pression entre un point de la surface libre. يعني بدي ياخد نقطة هون بين هيدي النقطة وبين مين؟ وبين نقطة au fond. وين النقطة au fond؟ هون الكعب تحت منها. بين نقطة من فوق ونقطة من تحت. أي البريسيون بيكون أكبر؟ نقطة الوجه ولا نقطة الكعب؟ نقطة الكعب إجباري. أي البريسيون الأكبر؟ نقطة الكعب إجباري. معناتها هيدي ب وهيدي أ. معناتها هيدي ب وهيدي أ. والمسافة من هون لهون هي الهوتور اش. والمسافة من البي للأ هي اش. دونك بس اقول كالكول لا ديفيرونس دو بريسيون يعني رو فوا جي فوا اش. ليش؟ لأنه ليكيد هون مي. هاي الكمية كلياتها بقلبها شو؟ مي. ديفيرونس دو بوتنسيال انتر دو بوان. هيدي البوان ا والبوان بي. معناتها بي بي موان بي ا الكبير ناقص الصغير. بي بي موان بي ا الكبير ناقص الصغير ايجال رو فوا جي fois H égale pression dans un liquide. Égale pression dans un liquide. Rho fois G fois H. طبعا أنا ما معي H. شو معي؟ معي volume ومعي surface. شو الريلاسيون بين ال V وال S وال H؟ H égale V sur S. H égale V sur S. اوكي؟ أو فينا نستعمل الفورمول اللي كنا نحن كاتبينها قبل. كنا كاتبين فورمول V أو P égale F sur S égale P sur S égale M fois G sur S égale rho fois V fois G sur S égale rho fois G fois H. تمام؟ égale rho fois G fois H. طيب أنا بدي البريسيون. بدي البريسيون اللي هي يا F sur S يا P sur S يعني بوا يا M fois G sur S يا rho fois G fois V sur S. طبعا أنا معي الرو دو لو أكوات إيجال على طول. رو دو لو أكوات إيجال دايما الرو دو لو إيجال 1000 كيلوغرام بار متر كوب. على طول معي إياها هيك 1000 كيلوغرام بار متر كوب. على طول معي إياها هيك. والجي يا 10 يا 9.8. Observez bien.
لكن نحن بدنا نجيب يا بستعمل هيدي الفورمول هون يا بستعمل هيدي اللي هون. هون بالابليكاسيون اللي نحن عاملينها مستعمل الفورمول بي بي موان بي ا ايجال رو فوا جي فوا اش. طبعا بي بي موان بي ا هي البي اللي انا عم بحكي عنها. استعمل رو فوا جي فوا اش. رو مع اياها، الجي مع اياها، الاش ما مع اياها. الاش اكوات ايجال في سور اس. تلاقيها محل الفي سور اس شو عندي؟ استعملت حرف الاش. دغري هون شو اجى عمل هو؟ جاب الاش ايجال في سور اس حطها، بيطلع معه اش ايجال 0.25 متر. الفي 10 موان 3 سور اس 40 فوا 10 اكسبوزون موان 4 بيطلع معي الاش ايجال 0.25 متر. رامبلاسي اش بار سا فالور. رو ايجال 1000 10 اكسبوزون 3 6000 فوا 9.8 فوا 0.25. بي بي موان بي ا ايجال 2450 باسكال. Partie B. La pression, trouver la pression en point du fond. En point du fond. Sachant que la pression atmosphérique est de 1,013 fois 10 exposant 5 pascal. Pression atmosphérique. وين بده اياه un point haut du fond. مين le point du fond B؟ طيب البريسيون اتموسفيريك، مين البريسيون اتموسفيريك؟ مين في فوق منه بريسيون اتموسفيريك؟ الآ ليكا فوق منه شو في هون؟ بريسيون اتموسفيريك. ما حدا لامس الآ غير البريسيون اتموسفيريك، معناتها البي ا ايجال بريسيون اتموسفيريك. معناتها دغري بي ا ايجال بريسيون اتموسفيريك. لا بريسيون اتموسفيريك ايجال à 1,013 fois 10 exposant 5 باسكال. n'est autre que la pression PA. مين هو بي ا؟ ليش؟ لانه فوق الآ ما حدا لامس الآ الا الاتموسفير، الا الهواء. معناتها البريسيون او بوان ا هي البريسيون اتموسفيريك. عم تحفظوا شو عم بقول؟ ما حدا لامس الآ الا الهواء، بس الهواء اللي لامس الآ. معناتها البريسيون اتموسفيريك ايجال بريسيون دو بوان ا. معناتها بي ا ايجال بريسيون اتموسفيريك. بي ا ايجال بريسيون اتموسفيريك. وانا الريلاسيون اللي هلا قبل شوي طلعتها بي بي موان بي ا ايجال 2450. شيل البي ا من هون، وين بتصير؟ بعد الايجال. يعني شو بتصير؟ بي بي ايجال بي ا بلس 2450. بي بي ايجال بي ا هي بريسيون اتموسفيريك، هو هيدا الرقم بضربه بفا 10 اكسبوزون 5 بيطلع معي 1300 بلس 245 2450 بيطلع معي الجواب de PB هالقد. PB est la pression en point B du fond du récipient. Du fond, le fond يعني كعب.